بص مبدئيا كده الفيديو ده هيبقى فيديو طويل ومليان كلام جامد كتير، فاعمل حسابك وجهز الشيبسي والبيبسي والبس الهاند فري بتاعتك واقفل النور عشان تسمع الموسيقى، لان بصراحه خليها موسيقى رعب هاديه شويه وعايزك تبقى سامعها عشان ما بقاش حطيت الموسيقى دي على الفاضي يعني. المهم الفيديو بتاع النهارده هتكلم عن موضوع الكل بيحب يسمع عنه كتير وعن القصص اللي عليه، وهي منظمه SCP والمخلوقات الغريبه اللي في المنظمه دي. فالنهارده في الفيديو ده هنتكلم بشكل مختصر عن المنظمه دي، وهتكلم برضو عن شويه مخلوقات غريبه موجوده في المنظمه دي، فخليك متابع لحد اخر الفيديو. وبص يعني ركز في حته اخر الفيديو دي، لان في معظم الفيديوهات باجي في اخر الفيديو بقول كلام مهم بيغير مجرى الكلام اللي قلته ده كله، فلازم تسمع الفيديو لحد الاخر بصراحه. ازيكم؟ معاكم عبد الله من قناه انفورميشن فور اول. يا ريت ما تبقاش بارد وتعمل سبسكرايب لو انت يعني ما كنتش عامل، لان الفتره دي بنزل فيديوز على طول، فهيبقى بصراحه خساره انك تفوت الفيديوهات الجامده دي. فيلا نبدا الفيديو. معظمنا يعرف ان المنظمات السريه في العالم كتير، في منهم المنظمات الشريره اللي هدفها تدمير البشريه، وفي منظمات تانية مش شريره هدفها كويس، في منظمات بتبقى مدعومه من الحكومه، وفي منظمات بتبقى خاصه لوحدها ملهاش علاقه بحد، بتبقى شغاله بشكل سري وخاص جدا محدش بيعرف عنها اي حاجه. من ضمن المنظمات السريه اللي هنتكلم عنها في الفيديو ده وهي منظمه SCP. الاسم ده اختصارا ل Secure Contain Protect، معناها تامين واحتواء وحمايه، وده لان المنظمه دي هدفها هو انها تمشي ورا المخلوقات الخارقه للطبيعه اللي انت حرفيا ما تتخيلش اصلا ان في مخلوقات زي كده موجوده معانا في الارض اصلا. وبعد كده المنظمه بتقوم حاجزه المخلوق ده في اماكن بعيده ومعزوله عننا وعن السكان، وبتبقى تحت حراسه مشدده، وبيبداوا دراسه المخلوقات دي ويعملوا ملفات عنها بتضمن معلومات عن الكائنات دي او الكيان ده، وممكن كمان صور عنها. وقلت ممكن لان في مخلوقات ما ينفعش حرفيا انها تتشاف لانها تتسبب في موت اللي هيشوفها، غير ان ما حدش من اعضاء المؤسسه مسموح له ان هو يدخل على معظم الكائنات دي الا اعضاء من مستويات خاصه هم اللي مسموح لهم يشوفوا الكائنات دي ويحاولوا يتكلموا معاها ويدرسوها كمان. وكمان حابب اقول لك ان المنظمه دي مش تابعه لاي جهه حكوميه، انما هم مسؤولين عن نفسهم، في دكاتره علماء شغالين فيها وبيعملوا تجارب ودراسات على المخلوقات اللي جوه دي. طيب بدايه انتشار المنظمه دي للناس كانت في سنه 2007 لما شخص غريب نشر كلام اغرب على موقع بيتكلم اصلا المانجا والانمي، وكان الشخص ده بيتكلم عن مخلوق غريب كان مسميه SCP او سكيب 173، واتكلم عنه ان ده مخلوق عباره عن تمثال منحوت غريب ليه 4 اطراف وليه راس كبيره وشكلها غريب، بيتسبب في موت الناس وبيتم دراسته وكلام غريب كده. ومن ساعتها الناس بدأت تستغرب من الكلام، وبدأت القصص عن المخلوقات اكتر تنتشر، لحد ما فتحوا موقع للمنظمه دي اصلا بيتكلموا عن كل مخلوق موجود فيها ومحتجز جواها، اللي هو بكل اختصار نقدر نقول ان في حد سرب المعلومات بتاعه المنظمه دي للعالم كله. طيب نخش بقى في الجزء المهم في الفيديو. المنظمه بتقسم المخلوقات المحتجزه عندهم ل3 اقسام. في الفيديو ده هتكلم عن مخلوقين 2 بس في كل قسم من الاقسام دي. 3 اقسام دول بيبقوا عباره عن اول قسم وهو القسم السيف او القسم الامن، والقسم ده بيتضمن كل المخلوقات الامنه اللي مش بتسبب اي ضرر للانسان، وكمان تم دراستها بشكل كامل من المنظمه. تاني قسم هو يوكليد، وده قسم بيتضمن اي مخلوق او كيان بيشكل خطر محدود للبشر، وكمان ما تمش دراسته بشكل كامل. تالت قسم والاخير وهو الكيتر، وده قسم بيتضمن اي مخلوق او كيان بيهدد البشريه بشكل كبير ولازم الكل يحذر منه، غير ده كله ما تمش دراسه ولا فهم المخلوقات دي لسه. كمان المخلوقات دي صعبه الاحتواء والحبس بسبب القوه بتاعتهم اللي بصعوبه شديده بيسيطروا عليها. طيب تعالوا بقى نبدا نتكلم عن المخلوقات اللي متصنفه في اول قسم وهو القسم سيف، اللي انا قلت ان هو بيتضمن مخلوقات امنه على البشر وكمان تم دراستها واحتوائها بشكل كامل. وكمان لو في حادثه سببها المخلوق او محادثه حصلت ما بين المخلوق ده والعلماء اللي كانوا بيدرسوها هتكلم عليها. ملحوظه صغيره عايز اقولها، المخلوقات اللي في القسم سيف تقريبا كلها مش مخلوقات مرعبه. اول مخلوق هبدا اتكلم عنه هو SCP 4018، واللي بيتسمى ذا اي او العين. يعني الشيء ده زي ما مكتوب قدامك كده هو عباره عن نموذج تشريحي لعين بشريه، جسمه عباره عن ماده العاج والقرن، والعاج ده عباره عن الماده المأخوذه من انياب الفيل، والقرن ده اللي هو بيبقى مصنوع من القرون بتاعت الحيوانات اللي احنا عارفينها. المنظمه حاجزه العين دي في الموقع 57 جوه قابو مخصص لتخزين الاجسام الشاذه زي العين دي كده، ومش مسموح لاي حد ان هو يصور العين دي سواء صوره او فيديو، ولا ينشر عنها اي صور او فيديوهات بره المكان اللي هي محتجزه فيه. ولو في اي صور او فيديوهات للعين دي اتسربت فده يعتبر خرق للامان بتاع المنظمه، ولازم الصور دي تتدمر وتتمسح باي طريقه ممكنه. طيب بص عشان اكون صريح معاك، المخلوق ده بالذات دوخني عشان افهم هو بيعمل ايه بالظبط وقوته بتتنشط ازاي، فانا هحاول افهمك اللي انا فهمته عنه، ولو في حاجه غلط انا قلتها وانت عارف الصح بتاعي يا ريت تفيدنا في الكومنتات. فخلينا نكمل. SCP 4018 بيمتلك قوه شاذه. تعالى اوضح لك الحوار ده كله بمثال صغير عشان تفهم، وتفهم برضه ليه المنظمه مش بيسمحوا ان اي صوره حقيقيه للعين دي تطلع بره. لو نفترض انك دلوقتي معاك العين دي، فانت هتبقى ناجح بطريقه كبيره، غير ان مستواك المادي هيكبر وحياتك هتبقى ناجحه بطريقه قويه جدا. يعني كل ده والنشاط الشاذ بتاع العين ده لسه ما اتفعلش. امال امتى
امتى القوه الشاذه بتاعت العين دي بتتفعل؟ تعال اقول لك. لو اي حد نشر صوره حقيقيه او فيديو حقيقي على السوشيال ميديا للعين دي وهي معاك والناس بدات تشوف الصوره بتاعت العين دي، هنا بقى هتبدا القوه الشاذه بتاعت العين دي تتنشط، وهيحصل حاجات مش كويسه خالص، وهي ان كل شخص شاف العين هيعرف انت مين، وكل حاجه عنك هتتعرف بمجرد الناس تشوف صوره للعين دي بس. ودي الحاجه اللي المنظمه مش عايزاها تحصل، لان لو في اي حد شاف الصوره الحقيقيه للعين دي وفي نفس الوقت المنظمه مالكه العين دي، فكده كل حاجه عن المنظمه تتكشف، وده هيعتبر خرق للسريه بتاعت المنظمه. عشان كده لازم اي صور او فيديو تسجل للعين دي اثناء دراستها لازم تتدمر على طول بعد ما دراسه العين دي تنتهي. تاني مخلوق في القسم سيف، وهو يشبه المخلوق اللي قبله في ان هو ليهم عيون برضه، هو المخلوق SCP-131 واللي بيتسمى اي بودز. زي ما انت شايف كده المخلوقين دول هما الاتنين بيبقوا مع بعض على طول، هم عباره عن عين واحده لونها ازرق متوسطه في الجسم، ارتفاعه 30 سم على شكل دمعه او قطره ميه يعني. والمخلوق SCP-131A بيبقى هو لونه برتقاني، و SCP-131B هو اللي لونه اصفر، وهما الاتنين ليهم نتوء تحت الجسم بيعتبر زي العجله بالنسبه لنا، لان النتوء ده بيسمح لهم ان هم يتحركوا بسرعه بتوصل ل 60 متر في ثواني. مكتوب ان من المضحك ان هم مش بيقدروا يوقفوا نفسهم عن الحركه، وده بسبب ان هم بيخبطوا في الحيطه او ساعات بيقعوا في فتحات التهويه، وكمان بيقدروا يتواصلوا مع بعضهم باصوات مش مفهومه لسه. المنظمه سايبه المخلوقات دي تتجول في الموقع 19 زي ما هم عايزين، لانهم مش بيمثلوا اي خطر حرفيا لاعضاء المنظمه، بس اهم حاجه ان هم مش بيدخلوا الاماكن المحظوره او يحاولوا يخرجوا اصلا من الموقع 19 اللي هم فيه. SCP-131 بيتميزوا ان هم عندهم ذكاء زي القطط الاليفه اللي بنربيها كده، كمان بيتعودوا على الشخص بسرعه، وده ممنوع على العاملين في المنظمه ان هم يتواصلوا مع المخلوقات دي لفتره طويله عشان ما يتعودوش عليهم. من الغريب برضو ان المخلوقات دي مش بترمش او بتقفل عينيها يعني، انما طول الوقت فاتحين عينيهم بيراقبوا الموظفين الموجودين هناك. تم تصويرهم فيديو لمده 18 ساعه متواصله وما قفلوش عينيهم ثانيه واحده. المخلوقات دي مش بتنام ولا بتاكل ولا بتخرج فضلات، كل اللي بتعمله انها بتراقب وخلاص. كده نكون خلصنا القسم سيف اللي بعتبره قسم ممل شويه وما فيهوش اثاره ولا رعب قد كده يعني. تعالى بقى نخش على القسمين الباقيين اللي المخلوقات اللي فيها مش تمام خالص بسبب الرعب والقتل اللي ممكن يتسببوا فيه. اول مخلوق اتكلم عنه في القسم يوكليد، وهو SCP-173 واللي بيتسمى سكالبتشر اللي معناها النحت او التمثال، وده يعتبر اول مخلوق انتشر واتعرف عن المنظمه دي. فايه هو المخلوق ده؟ المخلوق ده عباره عن تمثال صلب، الماده المتكون منها عباره عن ماده خرسانيه وحديد تسليح، وكمان تلاقي فيه اثار كتابه او رش بالاسبراي على جسم التمثال ده، وهتلاقي لون احمر بيتوسط وشه اللي شكله غريب، واللي بالمناسبه ليه راس كبيره زي ما انت شايف كده، والاصل بتاع المخلوق ده غير معروف لحد النهارده. SCP-173 ما تصنفش من فئه اليوكليد من فراغ كده، انما هو تصنف من الفئه دي بسبب ان هو عدواني جدا تجاه الضحيه بتاعته، بحيث ان طريقته في القتل مرعبه رغم انه ثابت ما بيتحركش، وده في حاله لو فضلت باصص له. تهت مني صح؟ تعالى افهمك اكتر. بص، الكائن ده بيفضل ساكن مكانه، ما بيقدرش يتحرك حركه واحده طول ما انت باصص في عينه على طول، وحرفيا لو رمشت عينك بس فانت كده مت خلاص، بحيث ان SCP-173 يقوم كاسر رقبتك او عن طريق ان هو يخنقك، مفيش اقل من ثانيه بتكون ميت. عشان كده لما الموظفين بيبقوا عايزين يدخلوا الحاويه بتاعته لازم يبقى على الاقل 3 اشخاص يخشوا مع بعض جوه الحاويه اللي هو فيها، والباب يتقفل وراهم كويس، واتنين منهم يفضلوا باصين بطريقه مباشره للمخلوق ده، والشخص الثالث بيقوم بمهمته اللي هي بتبقى غالبا يعني تنظيف المخلفات بتاعه المخلوق ده اللي بتبقى عباره عن دم وماده كمان مش معروفه. ولو اي حد من الاثنين اللي باصين على المخلوق ده فكر في ان هو يرمش عينه بس، بيعرف صاحبه ان هو هيرمش عينه عشان الاثنين ما يرمشوش عينهم مع بعض في نفس الوقت، لان لو ده حصل فعلا فالمخلوق ده هيتحرك وهيقتلهم كلهم. وعشان يخرجوا من الحاويه دي بيفضلوا راجعين بظهرهم وعينيهم على المخلوق ده عشان ما يقدرش يتحرك. طبعا SCP-173 محبوس في حاويه من الفولاذ الصلب عشان ما يقدرش يخرج، واتنقل للمؤسسه في سنه 1993 بعد ما وصلت اشاره للمؤسسه عن قريه مهجوره بتحصل فيها حاجات غريبه، بحيث ان سكانها كلهم اتقتلوا في صمت من غير ما حد يحس بيهم. ولما اعضاء المؤسسه راحوا هناك لقوا تمثال شبه الدميه واقف في شارع من الشوارع القريه وساكن خالص مكانه وما بيتحركش، وتقريبا كده طنشوه وما ادوهوش اي اهتمام، وبعد ما حركوا عينيهم عنه لقوه في مبنى تاني. ومعلومه ليك عايزك تعرفها، المخلوق ده بيتحرك 6 متر لو انت رمشت عينك عنه بس. المهم بعد احداث معينه كده وعرفوا ان هو المتسبب في القتل ده كله، نقلوه في حاويه فولاذيه، وعشان يقدروا يدخلوه جوه الحاويه دي كانوا 2 من افراد المنظمه دي موجودين، واحد باص المخلوق ده والتاني بيدخل المخلوق جوه الحاويه، واتنقل بواسطه الطياره هليكوبتر للمنظمه. ومن ساعتها وهو محبوس جوه الحاويه الفولاذيه دي محدش بيتعامل معاه غير اللي مسموح لهم بس ان هم يدرسوه، وكمان غير الناس بس اللي هم بيحاولوا ينظفوا المخلفات بتاعته. حاجه كمان وهي ان الكائن ده طول ما هو جوه الحاويه بتاعته الموظفين بيسمعوا صوت خربشه طوب على الحيطه، والمفروض ان ده الطبيعي، ولو الصوت سكت او اتغير لازم على طول يبلغوا عن الحوار ده.
تاني مخلوق غريب في القسم ده او نقدر نقول عليه جهاز لانه عباره عن جهاز كمبيوتر صغير وهو SCP-79. ده عباره عن جهاز كمبيوتر صغير او مايكرو كمبيوتر اتصنع في سنه 1978، وفي سنه 1981 صاحب الكمبيوتر ده اللي بالمناسبه ما جابوش اي معلومه عنه غير ان هو متوفي حاليا، وكمان وقتها كان طالب جامعي في سنه تانية. المهم الشخص ده حاول يطور جهاز الكمبيوتر بتاعه بحيث يبقى الكمبيوتر ده ليه ذكاء اصطناعي ويطور نفسه بنفسه باستمرار، وفعلا نجح ان هو يعمل كده، بس مع مرور الوقت اهمل الكمبيوتر ده وراح استخدم كمبيوتر تاني. بس اللي صاحبه ما خدش باله منه ان هو نسي الكمبيوتر القديم متوصل في الكهرباء في المرآب او اللي بنسميه الجراج يعني لمده 5 سنين متواصله. ال5 سنين دول كانت كافيه ان الكمبيوتر ده يحس بالذكاء، وكان عايز يتحرر من الكمبيوتر الصغير اللي هو فيه، بحيث ان هو حاول ينقل نفسه الكمبيوتر عملاق او اللي بنسميه كراي. بس خطته فشلت لان المنظمه قدرت تتعقبه وفصلوا عليه الاتصال، واتنقل للمنظمه واتحجز جوه اوضه مزدوجه مقفوله في الموقع 15 متوصله بواسطه سلك طاقه 120 فولت مع مجموعه بطاريات صغيره ومجموعه الواح شمسيه. مش مسموح ان اي حد تحت اي ظرف يوصل الكيان ده او الكمبيوتر ده بموبايل او انترنت. في حوار حصل في المنظمه مع الكيان ده بحيث في يوم من الايام حصل خرق للاحتواء، وفي مخلوق من المخلوقات حاول يهرب، فقاموا اعضاء المنظمه احتووا المخلوق SCP-79 مع المخلوق SCP-682 وده من فئه الكيتر. المهم العلماء بداوا يراقبوا هيحصل ايه ما بين الكيانين دول لمده 43 دقيقه، واللي حصل ان المخلوق SCP-682 قدر يتواصل مع الكمبيوتر ده وقدر يكتب ويتكلم مع الكمبيوتر ده ويحكوا لبعض القصص بتاعتهم، بس بسبب الذاكره الصغيره بتاعه الكمبيوتر ده ما قدرش يخزن كل المحادثه اللي دارت ما بينه وبين الكيان ده، غير ان هو فاكر ان هو قابله بس مش فاكر المحادثه ما بينهم. كمان حصل حوار ما بين الكمبيوتر ده ودكتور من الدكاتره اللي في المنطقه دي، بحيث الدكتور كتب له عامل ايه او ازيك، فالكمبيوتر رد عليه ان هو عالق او محبوس يعني، فالدكتور بيساله ازاي يعني، فرد عليه بره انا عايز اخرج بره. الدكتور قال له ده مستحيل ما ينفعش انك تخرج، فالكمبيوتر رد بسؤال وهو فين SCP-682 واللي ما يعرفش ده المخلوق اللي هو قابله من شويه، فالدكتور رد عليه قال له مالكش دعوه او اللي هو ده مش من شأنك انك تعرف. فالكمبيوتر ساله عن كيان تاني برضه والدكتور قال له انت برضه مالكش شأن فيه انك تعرف، فالكمبيوتر عمل له علامه اكس على الشاشه ودي معناها ان هو مش عايز يتكلم دلوقتي، وده كان نهايه الحوار بتاعهم. نخش بقى على الفئة الثالثة والأخيرة وهي الكيتر اللي بتضم مخلوقات صعبة الاحتواء ووجودها خطر على البشر. نبدأ الأول بالSCP-106 واللي بيتسمى The Old Man أو الراجل العجوز. المخلوق ده عبارة عن إنسان مسن بيظهر على جسمه آثار التعفن، وبيقدر إن هو يفضل قاعد لمدة أيام ما بيتحركش ومستني فريسته، ده غير إن الفريسة اللي بيفضلها إنها تكون فريسة من البشر، وبيفضل إن الفريسة دي تبقى في سن من 10 سنين ل25 سنة، وغير كده كمان بيقدر إنه يفضل متعلق بشكل رأسي يعني واقف على السقف على طول من غير ما يأثر عليه. طريقة القتل بتاعته طريقه بشعه، بحيث ان هو لما بيحاول يهجم على شخص معين يقوم يتلف مجموعه من الاعضاء الاساسيه بتاعته عشان ما يقدرش يتحرك، وكمان بيتلف العضلات بتاعته وبعد كده يقوم سحبه ويخش في بعد جيبي، والبعد الجيبي ده عباره عن بعد خاص للSCP-106 عمله لنفسه، بيبقى عباره عن مكان فيه عده اوض او قاعات وممرات بياخد الضحيه بتاعته هناك، محدش بيعرف ايه اللي بيحصل هناك، بس المهم ان هو بيخرج الضحيه تاني من البعد بتاعه بعد فتره من الزمن، بس الضحيه بتاعته مش بتبقى زي الاول وبتبقى حيه. والصوره قدامك دي واحد من العملاء اللي وقع ضحيه للSCP-106 واتسحب للبعد بتاعه ورجع تاني بعد ساعتين من سحبه، وكان بالمنظر المرعب اللي انت شايفه ده، فضل عايش لمده ساعه واحده بس وبعد كده مات. وطبعا عشان يحبسوا كيان زي ده بيقدر يتنقل عن طريق الابعاد، حجزوه في حاويه مصنوعه من الفولاذ المبطن بالرصاص، وبعد الحاويه دي 40 طبقه حوالين الحاويه دي، كل طبقه بينها وبين الطبقه اللي قبلها 36 سم من الفراغ، ده غير ان الحاويه مش على الارض انما بتبقى مرفوعه على بعد 60 سم بواسطه قوه كهرومغناطيسيه، لو تمت ملاحظه اي تآكل على الحاويه بيتم الابلاغ على طول عشان بيقوموا بالاجراءات اللازمه. والتآكل ده بيحصل بسبب ان الكيان ده لما بيخش في البعد الجيبي بتاعه بيخش في ماده لونها اسود بتسبب تآكل المعادن ذات نفسها. اخر مخلوق خلاص في الفئه دي وهو SCP-990 او ذا دريم مان. تقدر تقول عن المخلوق ده ان هو يعتبر من اخطر المخلوقات الموجوده، لان المنظمه مش محتجزاه في حاويه معينه، مكتوب على الموقع بتاعهم ان لو في اي فكره عن احتوائه يا ريت تقدموها لدكتور معين ما ذكروش اسمه. المهم SCP-990 عباره عن راجل لابس بدله من عصر الحرب البارده وبيظهر للعملاء في احلامهم بس، ولحد النهارده ما ظهر لهمش على الحقيقه خالص. اكيد هتسال ايه الخطوره في كده، ان مجرد شخص يظهر لهم في احلامهم. هتفهم دلوقتي الخطوره بتاعته لما احكي لك على حادثه حصلت مع واحد من العملاء اللي وقعوا ضحيه للSCP-990، بحيث فضل نايم 18 ساعه كامله مش قادرين يصحوه خالص، وبعد تقريبا اكتر من 40 ساعه من النوم العميل ده صحي فجاه وبدا يجري في المنظمه وهو في حاله رعب وبيصرخ بصوت عالي عن نهايه العالم وعن حروب نوويه هتدمر 98% من الجنس البشري، وقال لهم ان الكيان ده هو اللي عرفه الكلام ده لما كان محبوس في الحلم، وحاولوا يخدروه بس حتى عمليه التخدير فشلت انها تهديه، وفضلت اعضائه كلها وقلبه في نشاط بطريقه متسارعه جدا، وفي الاخر مات باعراض تشبه الصدمه.
وبعدها حاولوا ان هم يتواصلوا مع الكيان ده في الحلم ونجحوا فعلا في كده. والكيان ده كان قال للدكتور اللي قابله في الحلم عن مخلوق لسه ما اتولدش هيجي قريب في المنظمه دي. انتهى الحوار على كده، والدكتور لما صحي قام قال لهم على الكلام ده كله وسجل الحوار اللي حصل ما بينهم كله. بكده اكون عرفتك على المنظمه دي وحكيت لك على كذا مخلوق من المخلوقات المحجوزه جواها. نيجي بقى للكلام المهم اللي بيبقى في الاخر ده، وهو هل المنظمه دي موجوده فعلا بجد وهل هي حقيقيه فعلا والمخلوقات دي موجوده فعلا؟ طيب بصراحه المنظمه دي مش موجوده او هي مش منظمه حقيقيه، انما دي عباره عن مجموعه من قصص الرعب اللي مليانه تفاصيل بطريقه تخليك تصدقها لما تسمعها. المهم ان هم جمعوا كل القصص دي في حاجه واحده وسموها بمنظمه SCP اللي بتقوم بدورها وهو ملاحقه المخلوقات الخارقه للطبيعه دي ودراستها. وتقدر تخش الموقع بتاع المنظمه دي من جوجل عادي وتقرا عن اي مخلوق موجود هناك. فنقدر نصدق الكلام ده كله بنسبه 10% بس، وندي 90% نسبه ان الكلام ده كله مش حقيقي. فنقدر نعتبر ان دي عباره عن قصص رعب مبتكره بطريقه كويسه جدا ومليانه تفاصيل تخلينا نصدق ونخاف من الحوارات دي كلها. في النهايه لو عايزين اتكلم عن جزء تاني من المخلوقات الموجوده في منظمه SCP تقدر تقول لي في الكومنتات عشان اجهز لجزء تاني. يا ريت بقى ما تنساش تعمل لايك لاني تعبت في تجميع الكلام ده كله بصراحه، والفيديو عامه يعني تعبني. فما تنساش تعمل لايك وتشير الفيديو لاي حد مهتم بالموضوع ده، واشوفك الفيديو الجاي. مع السلامه.